حذر يا جمال، حذر يا جمال، حذر يا جمال، وين انت رايح يا جمال؟ وين رايح يا جمال؟ وين رايح يا جمال؟ لا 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 لا. سلام عليكم. عليكم السلام. سلام عليكم وعليكم السلام. كرم كرم. إنيستا يا سلام. يا لا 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 يا إنيستا لا. شنو هذا؟ شنو هذا؟ جول! لا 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 لا. سلام عليكم. عليكم السلام. سلام عليكم وعليكم السلام. التمرير لميسي. ميسي الثاني الآن. رودريغيز سحر كولومبيا. جميلة استقبلها على الصدر. بوم. الله يا ولد، من أين لك هذا؟ سلام عليكم. عليكم السلام. سلام عليكم وعليكم السلام. كرم كرم. أبرز الاختصاصين. يتقدم شنايدر. يسدد. رونالدو الآن بالتقدم. السيو فابرسي يا رباه. أقوى من الشدة، أطول من المدة. هذه كيف حد يفهمني؟ هذه ما أخذناها في المدرسة، ما أخذناها في المدرسة. الله على لقطة، الله على الكرة. لا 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 لا، عمر اللي قاعد يسويه ما شاء الله. محمد صلاح جول أم لا؟ صلاح. ما زال كارفاخال من هنالك. كارفاخال با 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 جول. إنه الغول، هدف ولا أروع. بوم، حطها بضربة مقصية في الزاوية اليسرى لمرمى بوفون. جول ما بعده جول، جول ويا له من جول. إلى حسين، إلى حسين يا رباه. عالمي ممن يلعب للعالمي، راقي ممن كان في الراقي، أوروبي. نو نو نو. هذا توني نظرة واسعة، لمسة جميلة. رونالدو بوم. تبا لك يا كريستيانو، قلبي الصغير لا يتحمل. توني كروس يوسع. سلام عليكم. عليكم السلام. سلام عليكم
وعليكم السلام كرم No, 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 no. رونالدو رونالدو رونالدو، امسك راسك، امسك شعرك، امسك صدرك، امسك بطنك. مارسيلو وقفها، يمشي مارسيلو، مارسيلو يوزع كورة. يا جمال حذر يا جمال، وين انت رايح يا جمال؟ وين رايح يا جمال؟ وين رايح يا جمال؟ لا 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 لا، لا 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 لا، لا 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 لا. رونالدو بابا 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 بابا، رونالدو رونالدو رونالدو، امسك راسك، امسك شعرك، امسك صدرك، امسك بطنك. يحدث كل يوم، هذا لا يحدث كل يوم، لا يحدث في كل جولة، لا يحدث في كل موسم. الله على الخرافة، على الأسطورة، على الباكورد، على هدف هوليوودي سينمائي، هدف في هوليوود. صافي ليوزع، غير معقول، مش مقبول. شنو هذا السيناريو؟ حذر يا جمال حذر يا جمال حذر يا جمال، وين انت رايح يا جمال؟ وين رايح يا جمال؟ وين رايح يا جمال؟ لا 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 لا، لا لا. سلام عليكم. عليكم السلام. سلام عليكم. وعليكم السلام كرم كرم. منظم كما ينبغي، راكيتيتش، ليو ليو ليو، بابا بابا، جول. يا سلام عليك يا ليو، ليو. مستحيل، مستحيل، هذا لا يحدث كل يوم، هذا لا يحدث كل يوم، لا يحدث في كل جولة، لا يحدث في كل موسم. الله على الخرافة، على الأسطورة، على الباكورد. مباراة نهائية فيها محاولة، فيها ضغط. يوهو، هذه كيف حد يفهمني؟ هذه ما اخذناها في المدرسة، ما اخذناها في المدرسة. الله على لقطة، الله على الكرة. لا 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 لا، عمر اللي قاعد يسويه ما شاء الله. لقطات انستغرامية، انستغرامية، عليها 25,000 لايك، 25,000 لايك، كلهم اللي حاضرين. شوف اللقطة، شوف كيف وقف عليها، شوف اللعبة الآن، هنا السيطرة، هنا التلاعب، شوف اللقطة والتحضير، يلعب والكرة كلها. يا عيني عليك، يا عيني على الفاصل، يا عيني على المهارة، يا عيني على الكسرة، يا عيني على الفتحة، يا عيني على الضمة، يا عيني على الحركات. انت كلك حركات، كلك حركات. قم بالسلامة يا عمر، قوم قوم، انت تصاب ونحن من يتألم. شوف كيف منظم كما ينبغي، راكيتيتش، ليو ليو ليو، بابا بابا، جول. يا سلام عليك يا ليو، ليو ليو. سوسيداد، بنزيما استلام، بنزيما عرضها، يا سلام، كريستيانو يضرب، يا ربان، استفزه بلاتر فقرر ان حذر يا جمال حذر يا جمال حذر يا جمال، وين انت رايح يا جمال؟ وين رايح يا جمال؟ وين رايح يا جمال؟ لا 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 لا، لا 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 لا. وينه كانت باين هرب، كانت باين هرب، شوت كانت باين، يدخل منطقة الجزاء، وجول، جول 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 جول، كل الدلال، كل الجمال.